أقول قلب تعرض لشقة يا أبو ممدوح، حده زمانه لين شاف العقايب، الفرحة هاللي عاشها تجيه وتروح غير ويجي ويروح في راي شايب، والمشكلة لجاك شايب وطحطوح رايح على مقال مهوبة، خايب إن كان تقدر فيه يمثيب مسموح قدام فوقي تركزونه، أن صايب مجروح والمجروح بيموته، مجروح جرح يطيب وجرح مهوبة، طايب أنا معذب قلب الصوت مبحوح، أبوي غايب وريش هالعين غايب، فقدت رأس العود وصرفت في الروح وفقدت شيء فيه سبع العجائب. وسلامتك. يا علي بن عيفان ينبع دشوح، الله يجيرك من صدوف المصايب، خيم عليك الهم والحزن والنوح، والقلب شبت فيه نار اللهايب، وارسلت لي شكوى نتعبر عن الروح مضمونها فرقة حبيب وحبايب، ومن الفراق الصعب جا فيك ساموح، وانا ملومك يا عطيب الضرايب، لكن فيما صار لا ترخص البوح، اصبر وكافح واحتمل للصعايب، تراك مقدم قوم ما انتهب سلتوح، ومن الرجال اللي تسد النوايب، وانا ترى جدبان لي منك منضوح، ولا في شيء الا يجي له سبايب، وانت تسبب لك من الناس مملوح، عليه قلبك بين الاضلاع ذايب، غرو انسحر عقلك بنظرات ومزوح، وقفى وخلف في ضميرك صوايب، خلاك في سجن المحبين مطروح، ما كان لك حشمه وربع وقرايب، لكن عطني وصف والصدر مشروح، عن دار سيد منقضات الذوايب، نبي نلوح الجيب لديارها لوح، لو انها فقصة ديار ابن ثايب، ويبيتها هي المطلب اللي لهن روح بعون رب الكون منش السحاب.